هادي راه على الصباح، الدنيا زوينة هنا تبارك الله. الشتا كيبقى من وراها غير الخير. دابا اللي حرت حرات. هذا شنو اسامة هنا؟ والو، واقيلا عز نيضه. هادي زرع. هذا زرع. تبارك الله. هذيك اللي هي اللي كنا مشينا لها ديك المرة، لا؟ ديال الماء. هي سميتها السير السليم. حيد من الطريق. سميتها الثانية. ماشي الثانية. دابا حنا هابطين للواد باش نشوفوا لا لقينا شوية د البقوله نديوها، والجو رائع وزوين، ومع شوية تاع البرد والجو مغيم زوين الهوا. هنا راه الواد، راه ملي كانت الشتا راه كان طالع حتى الفوق. شو سبحان الله. دابا راه غنبقاو نشوفو غير الزرابي، حنا بعاد دابا من الدار. هادشي كامل باش ناخدو البقوله. وتبارك الله الناس فرحانة، اللي عنده شي حاجة يزرعها راه زرعها. الله يكمل عليهم بالخير ان شاء الله يا ربي. اسامة لقطتي؟ الحقيقة كان خص خديجة اللي تجي معانا، هي اللي كتعرف. لا حيدها بالجدر ديالها. لا بالجدر، امي كتبغيها بالجدر. تبارك الله، صلى على النبي. هو راه سبق حيد لينا. ايوا دابا حنا كملنا البقوله تبارك الله، وراه مساعدني اسامة. اسامة يا اسامة، دخلوا عنده راه عنده الانستغرام ديالو. دخلوا عند اسامة. شنو داير اسامة؟ ياش اسامة ياش والله الا نفعني هو تبارك الله، كيعرف يحيد. وراه هزيت حتى واحد الحاجة بحال السلق، ما عرفتهاش واش السلق ولا السلق ولا، المهم تنديوها للدار وحنا غنكملوا الفيديو تمايا ان شاء الله يا ربي. ايوا انا راه تتعجبني هاد الطبيعة وهاد الهواء، هادشي تيكون رائع. بعدا راه ما بحالي حد دابا. كحاز كحاز كحاز. كم دايرين؟ بخير لاباس؟ دابا بغيت نشارك معكم، راني في مزار، الشتا كتصب، البرد، ورحمة فرحانين دايرة والمجامر دفاخر. والدنيا. ودابا راه مشاو لك تبارك الله، الصلاة على رسول الله. راني كنوريكم زعما ولا كتاب المكتوب. اللي مشى للعربية راه ياكل بقوله ديال البلاد، راها زوينة مخيرة، تحيد البرد من الظهر، زوينة راه فيها الدواء ديال دابا، حارة زوينة خايبة. ايوا الصلاة على النبي. دابا ملي نطيبها ونفورها نشارك معكم عاود. ما غادي نسلقوها يمكن ولا نديروها في كسكاس. كسكاس. ها الكسكاس. هذا قبيلة ما كنت كنقول لهم واش السلق ولا لا. شو هذا هو السلق. السلوقيه. هذا هو السلوقي، السلوقيه. انا قبيلة راه ما عرفتوش قبيله. هو مزيان. تيجي قولوا لي زوين. لما مزيان مزيان مالي السكر راه زوين، ما قسم لا مزيان موالي السكر، قال الدكتور فايت. ايوا تبارك الله عليك. الله يبارك. لا راه غنعاونك في هذه وراه الشتا وراها زوينة بزاف، من وسط الزرع، وسط هذا سميتو البطاطا. لا، البصله. بصله. واخا راه كاينه الشتا مشاو مساكن لقطوها لينا وبقى فتية زعما. ها تبارك الله، هادشي كاع تفرز. هذه الذبيحة ديال الشاويه، هاهي هاهي هاكا. ناري ما تجبدي فيه. وسمين تبارك الله، سمون ياسمين صديق ركادك تبارك الله هاكا. نمشي للخبز فرانا. قوليها. بنتي كغادا واحد واش كلهم جالسين عندنا بعض. ايوا تنخبزو اليوم الخبز الفران، يا سلام، ومع الطبيعه. ها هو الخبز تبارك الله، راه دارت بزاف حيت صافي اليوم راه حنا غنمشيو على حسابنا باش نديو معانا. ها بغيتي يا خديجه؟ والله يلا. وتعذبتي. باش الخبز العربي كيفاش؟ نشاركوا معاكم. ها هو جبناه عليها حتى لهنا، راه تخبز على برا. السلام عليكم. بعدا كينيات كدايرين؟ لاباس؟ والحمد لله. اليوم الشميشه، ولكن راه حنا دايرين الخبز ديال تيقولوا كرون، كرون ديال العربيه. انتو انا صورته اليوم دابا حيت نتيما تبارك كنت الله، الصلاة على النبي. هادشي راه كله تبارك الله، وفي العشية عاود يتخبز ثاني. زعما الحال بارد، الناب بارد. لا، اليوم راه الصهد. تبارك الله. خصني نطلق شي وحده بلا موس. لا، ديري بلا موس، ديري لها هوك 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 كيما كيديروا هكا، كتعرفيش. ها انتم تبارك الله راه مفشفش. ها شوفي تبارك الله، حيت قلنا لها ما ترقيه ما تغلطيش، حنا ما كناكلوش هاد الباب. أوه، هذا وجا طلع النبي كيشفنش. هذا نتاع الكفتة. ها. ما غنقولوش الزبدة ها ولا باللبن، انا باغا باللبن والخبز تبارك الله، والصلاة على رسول الله. فارو طالع تبارك الله. يلا الله يعاونكم، الصحة والراحة. عليكم. دابا راني غسلت الزراع وها هو تيكرام تبارك الله باش نطحنوه. الماكينة هنا زوينة وتنطحنوه تيمشي تيجي الزرع ديال الطحين ديالو غزال. ايوا حنا كنصورو معاكم تبارك الله، صنع النبي عليك. واخا اليوم الشميشه فرحنا بها.